اللهم اغفر لشاكر الرحمن. اللهم اغفر لأم غفران. اللهم اغفر لأم عباد الرحمن. اللهم اغفر لأم حذيفة يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت بديع السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت خالق السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. اللهم لك الحمد بما خلقتنا ولك الحمد بما هديتنا ولك الحمد بما علمتنا ولك الحمد بما رزقتنا. لك الحمد بالإسلام لك الحمد بالإيمان لك الحمد بالقرآن لك الحمد بأن بلغتنا رمضان. سبحان الذي من أكرم آدم بسجود الملائكة ونجى نوحا بسفينته وأكرم إبراهيم بخلته وفدى إسماعيل بذبيحته
ونجى لوطا من عشيرته ورفع شعيبا بفصاحته وسمع يونس في ظلمته ورد يوسف بعد غيبته وسخر لسليمان الريح بقدرته وأخرج لصالح الناقة من صخرته وخص محمدا صلى الله عليه وسلم بعروج لسدرته. سبحان الذي دمر أصحاب الفيل بحجارته وأصحاب العاد بريحته وأصحاب الثمود بصيحته وكل ذلك من تقديره وحكمته. سبحانك يا الله ما عبدناك حق عبادتك وما قدرناك حق قدرك وما شكرناك حق شكرك وما ذكرناك حق ذكرك. فنسألك يا ربنا أن ترزقنا ذكرك آناء الليل وأطراف النهار وليلا ونهارا سرا وجهارا برا وبحرا سفرا وحضرا غنى وفقرا. سبحانك يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا بصير يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا مجيب الدعوات يا منزل البركات يا منزل البركات يا منزل البركات يا مجيب الدعوات. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا
ديننا، وانصرنا على من عدوك وعدونا يا رب العالمين. اللهم أهلك أعداءنا وأعداء الدين، اللهم أهلك أعداءنا وأعداء المسلمين، اللهم أهلك أعداءنا وأعداء المسلمين، اللهم أهلكهم وزلزلهم، اللهم قتل شبانهم، اللهم يتم أطفالهم، اللهم رمل نساءهم، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ومن تحت أرجلنا. اللهم استجب دعاءنا ودعاء المسلمين، اللهم انصر إخواننا المسلمين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصر أطفال الفلسطين، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم انصرهم يا رب العالمين، اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم انصر جهاد والمجاهدين في كل مكان، اللهم انصر الجهاد والمجاهدين في فلسطين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم أهلكهم، اللهم زلزلهم، اللهم شدد شملهم ومزق جمعهم وقتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم كما أخذت عادا وثمود، اللهم خذهم كما أخذت قوم لوط. اللهم طهر قلوبنا وأذل عيوبنا واكشف كروبنا وتولنا بالحسنى واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا ولا تخيب فيك رجاءنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم إنا نرجوك فارحمنا ونسألك فأعطنا ونستغفرك فاغفر لنا واغفر لنا أجمعين، ولا تردنا خائبين، ولا تردنا خائبين، ولا تردنا خائبين. إلهنا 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 يا من خلق فسوى وقدر فهدى، يا من أمات وأحيا وأضحك وأبكى، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى، يا من يعلم السر وأخفى. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت
وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت يا من يجير ولا يجار إليه أجرنا من النار ومن خزي النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رحيم يا جبار اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين اللهم تقبل منا صيامنا اللهم تقبل منا قيامنا اللهم تقبل منا ركوعنا وسجودنا اللهم تقبل منا زكاتنا اللهم تقبل منا شهداءنا اللهم تقبل منا جهادنا اللهم تقبل منا صدقاتنا اللهم تقبل منا تلاوتنا اللهم تقبل منا دعاءنا اللهم لا تردنا خائبين اللهم لا تخرجنا من هذه المسجد إلا بذنب مغفور ودعاء مقبول وسعي مشكور اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلاما وبكل جزء جزاء اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لشاكر الرحمن اللهم اغفر لأم غفران اللهم اغفر لأم عباد الرحمن اللهم اغفر لأم حذيفة يا رب العالمين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس اللهم لا تردنا خائبين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك وأسعدنا بتقواك
ومتعنا برؤياك واجمعنا مع نبيك ومصطفاك واجمعنا مع نبيك ومصطفاك واجمعنا مع نبيك ومصطفاك يا مجيب الدعوات يا منزل البركات. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب لها. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبك. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبك. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبك يا رب العالمين. اللهم استجب لنا دعاءنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا وأمور المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف أبي وأمي يا رب العالمين. اللهم اشف أبي وأمي يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ولا تردنا خائبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.